انهار الإعلام الجزائري بعد أزمة المياه التي تعاني منها الجزائر، بعد أزمة مياه الشرب والتي تسببت بفوضى في الجزائر. وسبق الإعلام الجزائري أن قدم طلب للمغرب من أجل تزويد الجزائر بالمياه الصالحة للشرب من أجل توقيف الأزمة، لكن طلب الجزائر قوبل بالرفض من قبل المغرب نظرا لقطع العلاقات بين المغرب والجزائر. السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة عبد المنعم الرجاء. الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. اليوم سنتحدث في هذا الفيديو عن انهيار وجنون الإعلام الجزائري بعد رفض المغرب تمديد الجزائر بالمياه الصالحة للشرب بسبب الصحراء. المغرب. انهار الإعلام الجزائري بعد أزمة المياه التي تعاني منها الجزائر، بعد أزمة مياه الشرب والتي تسببت بفوضى في الجزائر. وسبق الإعلام الجزائري أن قدم طلب للمغرب من أجل تزويد الجزائر بالمياه الصالحة للشرب من أجل توقيف الأزمة، لكن طلب الجزائر قوبل بالرفض من قبل المغرب نظرا لقطع العلاقات بين المغرب والجزائر، والتي كانت سببها الجزائر، والتي قطعت على المغرب الغاز الجزائري، وكانت دائما تعادي المغرب في ملف الصحراء المغربية. وجاء قرار رفض تزويد الجزائر بمياه السدود المغرب بعد أزمة نقص المياه في الجزائر، والتي تسببت بفوضى في الجزائر، والشعب الجزائري غاضب بسبب عدم تدخل السلطات لحل هذا المشكل الكبير. ورد المغرب أنه في حال عودة العلاقات بين البلدين فإنه سيتم تزويد الجزائر بالمياه الصالحة للشرب، وتزويد الجزائر للمغرب بالغاز الطبيعي، وسيكون هذا بمثابة صلح بين المغرب والجزائر. شي خدامين هادو غير مساكين، الدولة عطيتهم باطل، عطيت لهم فافور، سكاني فافور، هادو كاع فافور منهم انا. OK، هادو تدعيم تاع الدولة. الكاميرا تبلونطات لك في هاد البلاصه، انت ما لقات فين تبلونطا. هاد بالله مش الدراجه، الكاميرا حتى هي فين تبلوكات. ها نتوما شو، سبحان الله، شنو ندير لك انا وانا ما كان. هذا جاري غادي يبان فيها. هاي الغاز، هاي الغاز، شوفي ها هو الغاز باطل. هايك هذيك تاع كيما نقولوا حنايا تاع اخويا خير من سويسرا بني. OK، انا هاي الدار تاعي، انا هذه داري، سمحني. هاو جاري اللي داير علامة الجزائر، هاو كيرفرف، هاو العلامة تاع الجزائري يرفرف، والحمد لله عايشين هانيين، الناس بسطاء، والدولة تاعنا متهلية فينا. هذيك ديال الجزائر، هذيك ديال الجزائر اللي عالمي رفرف، هذيك قشلة، هذيك اللي فيها الجزائر العالم، علام، هذاك علام رفرف. شنو هي هذاك علام؟ هذا ديال شكون هذيك؟ من اداره، من اداره هذيك؟ هذيك دار تا هو، هذيك دار، لا ماشي اداره، هذيك دار تاع واحد، تاع دار جاري، هذه دار، هذه دار، هذه دار تاع واحد، وهذه قلت لك تاع دار واحد ماشي خدام، يخدم غير البطاطا غير الفلاحه، عطيتها الدوله الله يزيدها ويغنيه، بانيها ال première وطالع بها حتى ال quatrième وماشي زايد لهيه. ها المسجد قلت لك، ها هو جاري هنا، ها هو باني، ها باني، ها هو جاري من هي واحد اخر، جاري هاك باني من هي، هاك ال poteau تاع الضو، ها هو كلشي هاني، الناس كاع هانيه، الناس ساكنه في خير تاع ربي. الجزائر بلادنا عطاتنا الخير الحمد لله، ما خصناش حتى حاجه. جاج من هي عاود كاين سكيني تاع الجوارين، الحمد لله، الحمد لله، ما عايشينش نطايشين ولا مذلولين، الحمد لله، الحمد لله. شابه شابه، الله يكون معاكم احبيبي، الحمد لله، الله يكون معنا ومعاكم، الله يكون معنا ومعاكم. OK، المهم انا نقول لك هذه يكون معاك انت، حنايا الحمد لله غير معاكم نتوما. امين، الله يكون معايا اخويا، الله يكون معنا جميعا حنا في المغاربه يا ربي. هذه هي شوفي، قلت لك مرارا وتكرارا يا اخي رضوان، تهلاو في بلادكم، وكما قالت لي روحوا خدموا على بلادكم وحافظوا على بلادكم، parce que بلادكم والله لا من بعد. انا من كما نقولوا في بلادي كي جيت نبحث صبت بلادي انها خرجت من متوسط الدخل الادنى وراحت لمتوسط الدخل الاعلى. انت مازلت في الادنى الضعيف. انا par rapport ليا انا راني في التاكسي، bon ما تقارن نفسك معايا. انا فت المرحله نتاع متوسط الدخل المتوسط. انا في انا انني في اعلى، الحمد لله. انني تعدني مع من؟ انني ماشي نروح لبلجيكا ونروح مع هذوك، parce que انا راني في ظروفي صف نتاع اوكرانيا، نتاع الاخر كازاخستان، هذو الدول اللي عندهم الدخل الاعلى المتوسط. OK، انت راك في الاعلى، انت راك في الاخر الدخل المتوسط ضعيف. اسفل سافل. الادنى ضعيف. فيق بروحك، فيق بروحك وروح حوس عليها. انا بعثتها لك في القناة نتاعك في الفيسبوك يا اخي، راه يطلع لك اجي هذه نطلع لك، انا بعثتها لك في الميساجات، اقراها، روح شوف، انا درت لك publié لك، وروح شوف l'Algérie وين راها. انا publié تها لك في الفيسبوك. صحيح، ما تسيش، ما تبقاش تقول الجزائر ما تبقاش. شوفي، انا نعرف المجال الصحافة اللي فيه انت، وعلى بالي التخطيط نتاعكم كي داير. تحوسوا تضربوا الجزائر باش بمشاكل تاعكم، تحوسوا تسوقوا المشاكل تاعكم للجزائر، بصح الجزائر لا، رانا فايقين بكم باللعب تاعكم. والله يا الشعب الجزائري اللي يطلع، شوف كي نطلعوا عندك هنا الجزائريين، حنا كي نطلعوا عندك هنا نطلعوا عندك باش نوقتوا، غير باش نضحكوا ونتوقتوا. حنا مريحين في بلايصنا ياك، ونطلعوا هكا، قال رضوان في روحي داير الاخر فيديو، اي ونطلعوا نبقى نضحكوا نتوقتوا بك. هذا ما كان، هذا ما كان. والله بحال بلجيكا. صحيح، احنا والله ما لاهين لك. تحية الجزائر، وغدا ان شاء الله، اليوم ان شاء الله عندنا عيد الاستقلال 1962، 5 juillet تاعنا تاع بلادنا، نفتخروا به، والله يرحم الشهداء. امين. غندير عليكم فيديو، غنبارك لكم عواشر، غنبارك لكم العيد. انا شخصيا كنبغيكم. انا غنبارك لكم العيد. انا على الله يسهل عليك، بغيت تبارك لنا مرحبا بك، ما بغيتش الله يسهل. انا على بالي بلي ضارينك، حنا الجزائريين ضارينك، وعلى بالي بلي على بالك بلي عمي اسمعني اسمع، والله لا ضارينك. حنا دايرين لك مرض في عقلك، الجزائر دايرت لك مرض في عقلك، وهذا المرض خطير خاصك تداوي عليه. اسمعني مليح، نتمنوا لعمي تبون انه يكون deuxième، شوف، deuxième mandat ان شاء الله. عمي تبون ان شاء الله deuxième mandat، وان شاء الله الى الامام عمي تبون. طيب، الله يهنيك، ليلة سعيده. الله يحفظك، شكرا، ليلة سعيده، تحية الجزائر. انا غندير على خوتي فيديو وغادي نبارك لكم العواشر الاستقلال. انا مع الاستقلال ديال الجزائر، بالعكس صحابكم انا كنتفلى. انا والله تندير لكم فيديو نبارك لكم من الدنيا هانيه، ماشي مشكل. انا ضربتش عليكم، جدي ما ضربش تماره باش تستقلوا فابور، جدي ضرب تماره باش نحتفل مع خوتي، جدي ضرب تماره باش نحتفلوا حنا وخوتنا. انا ندير عليكم فيديو، بالعكس انا جاي، وتحيا الجزائر، وانا مع الاستقلال ديال الجزائر. I'm coming. الغالب الله، الغالب الله. واخا، الله يكون مع خوتنا، ومبروك عليكم العيد، الله يسهل عليكم، الله يسهل عليكم. donc الخوت نرجعوا للصورة الشابه، الفرق بين هاته وهاته. السلام عليكم حبيبي، السلام عليكم. كتجيو تا ملي كتبغيو تطلعوا للسطح كتجيو معطلين، حنا راه سالينا ال live، اجي غير بكري وطلع، طلع تخلص ال ticket غا فابور. اجي بكري، اجي بكري، المرة الجاية اجي بكري، باش قطع وتشد بلاصتك بكري. السلام عليكم اخويا، نحييك والله يخلي لك ميمتك المرضي الوالدين، الله يحفظ لينا بلادنا ويحفظ المغاربة كاملين ويحفظ كاع جميع المسلمين. امين. نحييك، تحياتي ليك، تبارك الله عليك اخويا. راه الله. تعرف راه قعدت نضحك ملي زعما انا كنعرفك depuis longtemps من الفيسبوك، mais كنموت بالضحك. Ils ont le même discours, c'est incroyable. ما كاينش شي واحد اللي غادي يقول c'est vrai le Maroc ولا حاجه، sauf هادوك اللي عايشين لي. سبحان الله، يا ربي السلامه. وزعما راه كنسمع مرتو كتقول لها ما تيقش ما تيقش. C'est vrai, l'Algérie est un cancer de l'Afrique. الله يخليها له، الله يخليها له، الله يخليها له. الله يخليها له والله يخلي ليه بلادو. تحية التبون ديالهم وها تحية. تحية الجزائر، تحية الجزائر. ايه، هما حلال عليهم، حنا حرام علينا. ويلي خويا، ياك؟ ها. وري لي عاوتاني ديك الكارطه ديالهم الزوينة خويا، خليني انت نتمتع. C'est gratuit, c'est Netflix ce soir. آه، c'est gratuit. بلاتي ندير لك c'est الفيلم. gratuit. ندير لك الفيلم وتفرجي لي. بغيتي نبدا لك بالرعب ولا الخليعة ولا باش بغيتي نبدا لك؟ اللي بغيتي. نبدا لك شوية بالرعب، شوية ديال الرعب. دير الرعب، دير الرعب. نبدا لك شوية ديال الرعب، نبدا لك شوية ديال الرعب. نبدا لكم الفيلم اخوتي ديال الرعب وعاد ندوزو للشيء الاخر. هذا راه Walking Dead, pire que Walking Dead. هذا كيما يقولوا هما الفيلم d'horreur. وقيلا يديروا الفيلم ديال الرعب ديالهم يجي معاهم. هذا La colline a des yeux. Colline تاع ال Far West زعما. هذا La colline a des yeux. ويلي ويلي ويلي، استغفرت الله العظيم. شوفوا على الطاكسي ديالهم كيدير. تحية تبون. تحية تبونهم. علاش؟ ويلي ويلي ويلي، هذا c'est classé à l'UNESCO. هذا classé patrimoine mondial هذا. Voilà, de l'UNESCO, hein. Bien sûr. Bien sûr, wow. هذيك الخربة راه عندها des millénaires. ويلي. حتى الطوموبيل je crois qu'elle est classée à l'UNESCO aussi. اضخم شارع، اكبر شارع في العالم. واه واخو ولي ليا بلادي qui est royale، حاشا الملك. شوف. بلادك بلادك. Ma tante دارت la marche verte, ce n'est pas pour rien. مع الملك حسن deux الله يرحمه والله ينصر يرحمه. لنا محمد السادس. باقا حيه، باقا حيه. ماتت الله يرحمها. واحد خالتي دارت المسيرة، وشي نهار غادا نصور الكارطه، la carte verte، ونحطها على المباشر. الله يرحمها. كون كانت باقا عايشه ما غتعرفش العيون وما غتعرفش، ما غتعرفهاش، لان العيون تبدلات، كانت ورا غير بنتها ملعب. الله يرحمها كانت ساكنة في العيون. تبدلات العيون، تنقول لك تبدلات. وتبدلات، راه عالم اخر، عالم اخر. نبدا لك alors الوقيته الله يرحمها خالتك ملي مشات للعيون كانت تقريبا العيون كلها بحال هكذا غير الرملة. اياه، على الرمل. هذه دابا الدخلة ديال العيون ولا جاية من الداخلة ولا غادا للداخل. هذه الخيمه. اللهم بارك. كلاله الداخله. ويلي تبارك الله، الصلاة على النبي، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق. ها العيون، ها العيون. اللهم بارك. ها انا العيون. افتخر بنت المملكه. العيون انا مضوية. افتخر بنت المملكه. Alors هاد l'hôtel، كنظن هاد l'hôtel في العهد ديال الخالة ديالك الله يرحمها كان هذا الله كان يرحمها. هذا Je كان pense. Il faudrait هذا que كان. je لا. demande à sa fille. لا، هذا كان sûr كان. Bien sûr. Bien sûr. كان هاد l'hôtel هذا، Je ولكن pense. شوف. شوف شوف. هذه راه السماره، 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 شو السماره هذه؟ تبارك حكومة الله. شعبية في السماره. الصلاة على النبي، تبارك الله، الصلاة على النبي. ها العيون. اللهم بارك، اللهم بارك اخويا. انا هنا كانت افتخر افتخر افتخر. الرمله، كان هنا غير الرمله. وياه. وكذا خويا. الوقيته اللي حررنا من عند الصبليون. Alors كانت الدنيا خاويه، وكانوا دوك les maisons ديال les soldats espagnols، les maisons ديال les soldats espagnols هما اللي عندهم دابا واحد القبه، راه ولاو دايرين كيبيعوا فيهم، كانوا يبيعوا فيهم على bijoux، دابا على bijoux. Exactement. عيش ها الداخله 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 الداخله. خويا، c'est normal, c'est un pays royal. La masterclass. N'en déplaise aux كرغولي. كحلو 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 خوتنا كحلو. العيون العيون، قال لك هنا ساكن ابراهيم، هنا ساكن ابراهيم غالي. اللهم بارك. اللهم بارك. كحلو كحلو جمعت ابو لهب كحلو. هذه السماره، طريق السماره، هذه الدخله ديال السماره. اللهم بارك. هذه السماره السماره. خويا la classe، la masterclass ديالنا. الداخله. تبارك، يو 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 يو، ما كنعرفش نزغرت اخويا، اسمح لي، mais الله الوطن الملك. ونحييك ونحيي كاع المغاربه اللي كيحاربوا الكرغوليين في هاد التيك توك، نحييهم ونحييك نتايا، وراك عزيز وغالي. والله انا ما كنحارب حد. لا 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 لا، انا كنقول à mon personnellement، ماشي كنحاربهم، on ne se laisse pas faire، fin de l'histoire. لا، انت ما كتحارب حد خويا، ويلي، راك عزيز وغالي وحنا معاك و à la vie خويا. السلام عليكم، وانا كنكبس. كبسي كبسي هبطي. كبسو كبسو. كبسو كبسو. نزيد معكم واحد شويه لان خصني نهبط لتحت نجيب ال chargeur وما فيها ما يهبط، كيف قربنا نساليو. حمو يمشي حمو يمشي. زعما اللي ما طلعش اخوتي غير سمحوا لي، والله راه ما كرهتش كلشي يطلع، ولكن juste dommage. والله راه كلني كنبغيكم كاملين، مغاربه وجزائريه وكل.